bienvenue au notre ministre, madame le consul. أمير لويس مدير شركة MEA هي شركة الخدمات. سيد الوزير عندنا مشروع تاع بوشارتر بديناه العام اللي فات. بعثناه لافياسيون سيفيل الجيريان pour mettre ce projet au profit de la communauté algérienne à faible income. C'est vrai qu'il y a de bons prix مع الشركة القبطية الجزائرية et Algérie. C'est vrai qu'il y a des prix, il y a des personnes en famille اللي عندهم وضع خمسة ما يقدرش même à 250 pound ticket it's not enough. ما يقدرش يشريها. Donc les organisations بنات الجالية اتصلوا بيا ديجا كان اللي حنشوفوا اليوم من أول مرة تكلمنا غير بالهاتف على كل حال. درنا هذا المشروع قدمناه لافياسيون سيفيل مشينا لتما جوزنا في كيش يقولوا لها في القانون الجزائري باش نحطوا المشروع هذا لليوم. يعني la seule réponse qu'on a eue c'est que une seule lettre répondant là قالوا لنا باللي Air Algérie elle a assez de vols و British Airways ils ont des vols compétitifs. حنا واش راني نقول درنا هذا البروجي باش يجوز مانشستر ما كانش خوف الجوات الجزائريه وما كانت بريتش ايروايز. درنا البروجي باش يجوز من ادنبرا باش يروح للجزائر ولكن لليوم ما درنا حتى جواب. سيد الوزير انت قلت قدامك بلي عندهم مشروع حنا عندنا هذا المشروع الكوميونيتي تاعنا ماذا بينا كنتم من جهتكم سي فو بوفي فار كيش شوز دون سو سونس. Alors نشتغلوا مع لا كومباني مونارك كي يكون هنا في بريطانيا عندنا معاقدات انا نديروهم مع بيتش ميدلاند. هذا ماناش نديروا باسكو سالوني قالوا لي لونيس هذه الشركه اللي حدث معاها هنا الطيارات واش الطيارات جو تركي ولا من الصين مع افريقيا دونك كان الاحتفالات معاهم سي دي زافيون بريطانيك. دونك بالنسبه يعني لا كونفونسيون اوروبيان سور لافياسيون سيفيل ما عندنا حتى مشكل مع هذا. لليوم يعني زيد كتبت يعني ما عندهاش بزاف قالوا لي زيد استنى زيد صبر شويه. هي واش مليحه هذه؟ مليحه اولا الحاجه الاولى سيك العام اللي فات طحنا الصيف في رمضان. شكون انتم لا جازيكم؟ MEA شركه MEA. قادر يديروا ايزي جات ايزي تحل المشكله كاع الناس. ايزي جات كان واحد ارخص هي تروح لمراكش 38 باوند. انا نتكلم على ما فهمتش السؤال تاعك. كاين طائرات خاصه مثل ايزي جات راينر يدير ما يروح للجزائر. وعلاش؟ هذيك شي حاجه ما نتكلموش على حاجه ما نبريش بها. نتكلم بالنسبه لي انايا. انا بالنسبه لي شركه MEA ونسينا نجاوب المشروع فوق الطابله ما فهمتش انا حاجه كي واحد كيجي يعني المينيستر ترونسبور قلت لهم كومون سا سبيك لا فرونس يعني فرنسا عندهم دي فول شارتر تما بلجيكا عندهم اسبانيا اسبانيا عندهم اسبانيا يعني غير بريطانيا عندنا مشروع قال لك لا عندنا شغل ان فيتو سي يعني جو ميكسكوز دو تيرم مع اير الجيري كي تجيك اون بوزوان باش نكسبليكي الجماعه باش تعرفوا شنو مثلا الفول شارتر كون اون دوموند ان فول شارتر للجزائر لازم ياخذوا لا بوزيسيون ديال الجيري. تقدر سي الجيري تقول ايه اللهم بارك ما نحطوا الفول هذا ولا الجيري قالت لا ما ينفعش اللهم بارك ما عندنا حتى مشكل في هذا اللاعب كان السيد الوزير. هذا المشروع هذا يختص بالجزائريين اللي يحبوا يروحوا للجزائر في الصيف يعني في 3 شهور يعني ما فيش بزاف. رمضان توجور تحنا في الصيف ماذا بينا ولادنا انا عندي ولادي في 4 الكبير فيهم في 20 سنه ماذا بيا رحت الجزائر جوز رمضان في الجزائر ماشي كاع اللي قالوا لي ماذا بيا نروحوا. دونك حطينا لهم دي بري 150 باوند قلنا من مانشستر كافي الجي ولكن لليوم ما عندنا حتى جواب. دونك بارك الله فيك يعني السيد الوزير كيف تعاوننا في هذه الجهه وشكرا.